السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة حمزات المتنوعة. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو جديد وطريقة جديدة ديال الدجاج اللي كتجي رائعة وفي نفس الوقت المذاق والشكل يا سلام. بالنسبة للمكونات يعني مكونات بسيطة في متناول الجميع. بسم الله على بركة الله. بالنسبة لأول مكون اللي هو عندي الربيع هنايا والثومة كما كيبان لكم، قطعتهم ودرتهم هنايا في المهراس. بالنسبه للتقطيع راه كيبقى تقطيع غير عشوائي حيت باقي غادي ندقهم في المهراس. بالنسبه للتوابل عندي هنايا الملحه معلقه، بالنسبه للملحه على حسب الذوق. عندي التحميره او الكركم كذلك معلقه، والبصار عندي هنايا معلقه ديال الكمون. وكندقوا هذيك المكونات كامله، كندقوها مزيان. وفي هذا الاثناء بعد ما وجدنا الشرموله دابا غادي نضيفوا عليها عندي هنايا ضفت عليها الزيت، كذلك غادي نضيفوا السودانيه. بالنسبه للحار كيبقى على حسب الاختيار، ونزيدو التحميره او الكركم، كذلك غادي نزيدو الكمون. بالنسبه للتوابل هذوك اللي ضفناهم في الاول الشرموله غادي نضيفوهم في الثاني من بعد ما دقيناها. وهنايا غادي نديرو الملون تقريبا نصف ملعقه صغيره، والهريسه بالنسبه للعشاق الحار غادي تعجبهم هذه الوصفه. بالنسبه لك الا ما بغيتيش ديري هريسه بلا ما ديريها. كذلك نضيف واحد نص عصير ديال الحامضه، غنعصروها مزيان. بالنسبه للدجاج هنايا راني غاسلاه مزيان ومسقطراه ودايره له الحامض، يعني مبيته في الحامض والملحه. كما كتعرفوا الدجاج ملي كترقديه مزيان في الملحه وفي الحامض يعني راه كيعطيك واحد النتيجه، كيجي فتي واللحم ديالو كيجي رائع. وكذلك بالنسبه للملحه راه كديري على حسب الذوق حيت ديجا كتكوني مرقداه في يعني في الملحه، راه كديري على حسب الذوق. ودابا في هذا الاثناء غادي ندوزو باش نشرملو الدجاج. كما كتشوفوا كيبان لكم راه الصراحه الطريقه راه كتجي سهله وكتجي نتيجه رائعه.